Coucou coucou، ça va؟ رمضان كريم. واش حوالكم؟ لاباس؟ انا لاباس الحمد لله. اليوم جيتكم بوصفة جديدة، flan ديقة بنة عظيمة. للوصفة هذه نحتاجو شيكولا، نحتاجو flan chocolat، ونحتاجو كاكاو، ونحتاجو الحليب والسكر. اول حاجة نبداوها، في طاوة نحطو الحليب حوالي 600 غرام مع deux paquets تاع flan chocolat، نحطو لهم 130 غرام شيكولا بالحليب ولا سوداء، نحطو ثاني كاكاو مغرفة كبيرة، نخلطو كلش مع بعضه بال fouet، ونحطو ثاني السكر مغرفة كبيرة. نخلطو المكونات هذو كامل مع بعضهم ونحطوهم فوق النار. هنا لازم كلش يطيب، وحركو حركو حتى تلقاو الخليط تاعنا عقد. كل ما تلقاوه هكاك دار الفقاعات نحيوه من على النار يبرد شوية وعاودو رجعوه يطيب. نجيبو هادو les verrines، هادو اللي مدايرين حاله، خرجوا العام اللي فات، mais دركا راهم دايرين حاله. نحطوهم هكا كي يبردو خلاص نحطوهم في الفريغو من تحت وخلاص. Déjà هكا même pas ساعة يحكم روحو كي تكون طايب مليح. المهم الوصفة هذه بنينه بنينه بنينه، نتمنى انكم تجربوها، واللي تجربها تكتب لي في les commentaires. OK، مع السلامة، تهلاو في روحكم، وان شاء الله الايامات الجاية نحط لكم وصفات سهلة لسهرات رمضان. مع السلامة وسهره ممتعة.